السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم في قناة بينوكا Cuisine. وصحة فطوركم. هاد المرة راح نديرو الكاطو التالي تاع العيد اللي هو البنيون، وهاد la recette حنا نعيطوا لها في الدار la recette نتاع ماما. هادي كل عام ديرها لنا، انا هي ديرها عينها هي ميزانها، وانا حاولت باش ندير لكم مقادير مضبوطة وزدت لها un fourrage. نبداو بسم الله بالمقادير وطريقه التحضير. Donc نحكمو 500 غرام نتاع الشوكولا البيضاء، نحطوها في bain-marie. وكم تشوفوا le bol تاعي راه ناشف ماشي شمخ، راكم عارفين بلي الشوكولا البيضاء تتقلش شوية. Donc نحطه يدوب de côté ونروح نحضر les ingrédients الاخرين. Donc نجيبو un bol نحط فيه كاس تاعي اللي يرفد 250 مليلتر. درت كاس بيمو مرحي رقيق، وزوج كيسان تاع المكسرات محمرين اللي يكون عندكم، بغات غير الكاوكاو محمرين ومطحونين رقاق، تطحنوهم très très bien. نخلطوهم هكاك مليح. وقلنا كاس بيمو مطحون مليح وزوج كيسان تاع المكسرات محمرين ومطحونين مليح مليح. وراح نزيد حوالي زوج مغارف كبار نتاع يا chocolat à tartiner، شوكولا للطلي، يا هاد الشوكولا نتاع البوينو. مغرفه الزوجة راحت الفيديو parce que عيطوا لي فيها. L'essentiel زوج مغارف كبار نتاع هاد الشوكولا نتاع le goût تاعها بوينو ولا شوكولا للطلي. وزدت لها pâte d'arôme تاع الفرامبواز، كيما تقدروا ديروا la vanille، انا درت le goût نتاع فرامبواز. ومن بعد كي دابت لي الشوكولا راح نخلطها مع هاد المقادير، راح تجي شوية جارية، وهذه هي السر نتاع la recette، لازم تكون جارية شوية. وهذيك الشوكولا للطلي تعطيها طراوه، ما تجيش قاصحة. نخلطو مليح مليح مليح، لازم تخلطو مليح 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 حتى يتجانس كامل الخليط. درك هنا نكمل لكم التخلاط، راكم تشوفوا la couleur بدات تبان. تقدروا ديروا لكم اي goût، sinon تخلوها هكاك simple يجي كي شغل كريم. ومن بعد نحكموا le moule يكون ناشف ونقي، تغسلوه هكاك نهار قبل وتنشفوه très très bien. وراح نعمر غير النص كما راكم تشوفوا، راني نعبر من غير صغيرة parce que راح نحشيه. الا ما كنتوش باغيين تحشوه عمروه directement. وهاي ليكم نعمرها très très bien. ومن بعد كي نكمل نضرب le moule تاعي باش الهواء يخرج و la farce توشي كامل القنوطه. هاي ليكم قلت لكم هذه غير النص. ومن بعد حكمت هذا ال fourrage هذا تاع الفرامبواز، حطيته في un moule صغير هكا تاع les cœurs، ايا وكونجليته حتى ولا قاصح هكاك. ومن بعد راح نحشي به الحبيبات نتاع بنيون نتاعنا، وديروهم في الوسط، وما يتوشيش الحواف باش الكاطو تاعي كي نديموليوه ما تخرجش ولا le fourrage ما يخرجش. وبعد ما كملت كامل الحشو تاعي، تقدروا تحشوه par exemple بالشوكولا ولا تخلوه simple، même simple يجي بزاف الشباب. انا بغيت هذا le fourrage باش يكاسي لي الحلاوة. ونكمل نعمر ونأكد على الحواف، فهمتوني؟ كي نعمر نأكد على الحواف باش هذاك le fourrage يبقى في الوسط. ومن بعد نضربه مليح مليح ونسوي السطح وندخله يا الفريغو يا ال congélateur. اللي كنت مقلقين ندخلوه ال congélateur كيما انايا vite fait باش تكملوا خدمتكم بالخف. ومن بعد نديمولي، شوفوا كي جا شباب. هنايا راكم تشوفوا دراهم يعاونوا فيا، هذيك هي فرحتهم نتاع العيد كي يشوفوا الكاطو ويشموا ريحته في الدار. ومن بعد يبقى التزيين، شوفوا même هكاك وحده ويجي بنين. وتقدروا تختاروا اي moule يكون عندكم. انا اختاريت هذا ورد الشوش، لصقته غير بالشوكولا. شوفوا هذاك شتو الشوكولا البيضاء اللي ذوبتها، غير هذاك من الحواف لصقت به شوكولا تاع الحواف، لصقت به الوريده تاعنا. وهاي لكم الوصفة تاعنا راهي واجدة، تجي بزاف بزاف بينا. وكون تشوفوا هذاك le fourrage هذاك اللي درناه تاع الفرامبواز يعطيها واحد l'arrière-goût يهبل. ودوك نقسم لكم حبه وتشوفوها، شوفوا كيف جا من الداخل، شوفوا يجي بزاف بزاف هشيش ويجي بنين بنين بزاف. انا ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. تهلاو في رواحكم، و puisque هذه هي la recette التاليه، ان شاء الله يدخله عليكم بالصحة والهنا، ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا وتهلاو في رواحكم، ونتلاقوا ان شاء الله في وصفه جديده. تبقاو على خير.